جديد و promotion ات ان شاء الله جداد على سامبروزا ستور. الله يدخل عليكم ان شاء الله هذه السنة باش ما تمنيتو. كما كتشوفوا على سامبروزا ستور، store ديالكم الرسمي، عندنا عروض متنوعة الحمد لله، جديد عندنا في l'affaire فاش ما تمنيتي. بغيتي تليفون NFC، بغيتي اي حاجه، كيبدا عندنا جديد من 700 درهم تاخذ معنا l'affaire. مائدة الاندرويد راه عندنا ثمانات واعرين، مولوك التصوير بيكسل احسن ثمن، سامسونج ديما ناضيه، الغوابر في سوني ديما موجودة عندنا على طول العام. هنايا الاساس باحسن ثمن الحمد لله. وهنايا مائدة ديال الايفون كما كتشوفوا، صور معايا انت باش تعرف l'affaire، تكمل معايا الفيديو. ال 15 Pro Max 512 عندنا فيها ثمن واعر، الثمن ديال 256. وعندنا 14 Pro، الناس بزاف كياخذوا 13 Pro 4900، 4800، حضر لكم 14 Pro ما غالطش في الفيديو ب 4800 درهم. بياسات officielles حرين بال garantie، تتقول انت بركة و satisfait ou remboursé. المهم الايفون عندنا باحسن اثمنه. 13، 14، انت 13 كيبيعوها الناس 3600، هي 14 normal 3800 درهم. المهم احسن العروض واحسن الاثمنه، كملوا معنا الفيديو ان شاء الله غيكونوا اثمنه حصرية. نبداو على بركة الله. عندنا كما كتشوفوا مائدتين متنوعتين وجديد ان شاء الله غندوزو تا هو. اول affaire غنديروها كما كتشوفوا الوافد الجديد، l'affaire في 14 Pro، تليفون تبارك الله ناضين. ها انت اللوينات اللي بغيتي، كاين ال purple، ال black، ال gold، الابيض. ال 14 Pro الناس كاملين كيبيعوها حتى 5800، 6000 درهم، اقل ايمان 5500 درهم. حضر لكم 14 Pro officiel بال garantie ديالها بشحال كتبقى؟ ب 4800 درهم. وكنقول لك سلعه officielle بال garantie. كمعلومه ما كنديروش ال bypass، عندنا ال officiel وعندنا تبارك الله سلعه مليحة. المهم كاينه l'affaire في الايفون ديال بصح، هذه غير نبدا. ال 15 Pro Max هي عندنا ال 256 و 512. المهم ال 256 غنديروا لها ثمن ناضي بحال دابا هاد البياسه، هاي بياسه حقيقية officielle carte SIM version européenne، كتبقى بثمن ناضي 7900 درهم. المهم الثمن تبارك الله راه ناضي، وال 15 Pro Max راه قليله في السوق وقليل فيها الصفقة. بغيتي شي 512، الناس بزاف كيوصلوا عليها، ما غاديش نبيعوها ب 8900 ولا 8800، ها هي 8200 درهم 512 بياسات officielles، باتريه تقريبا من 85 حتى كدا 90، 94. المهم اللي غيجي ان شاء الله غيقضي الغرض. بالنسبة للايفون راه كنعطيك بال garantie ديالك حتى تمشي مرتاح، سواء خديتي عندنا تليفون في الايفون ب 800 درهم كنعطيوك ال garantie ديالك. ال XR عندنا باديه من 1600 درهم، 64 بياسات حقيقيين تبارك الله، ها انت 83. المهم ال XR 64 كتبقى ب 1600 درهم. بغيتي 128 جيجا كتبقى ب 1000، نديرو لها 1800 درهم. هنايا الاونزات 128 جيجا كتبقى ب 2400 درهم. ال 12 normal، هاد ال 12 normal ما فيها لا نقطة لا شقه حتى شي حاجة، شحال غنبيعوها؟ 2400 درهم، اثمنه حصرية. بغيتي 128 كتبقى ب 2700 درهم. 256 ما غاديش نبيعوها ب 3400 و 3500، ها انت بياسات حقيقية، كاين اللي فيهم cycle charge واحد جوج. المهم بياسات ناضين مخلطه، كاينين الثمانينات، كاين اللي فيهم 100%. بحال دابا هاد البياسه شحال نبيعوها؟ 2900 درهم، بياسه حره. 13 normal حتى هي 3300 درهم. بغيتي 256 حتى هي عندها بثمن ناضي. وال 14 كما قال لكم بياسات حقيقيين، بحال دابا هاد ال purple ها هي بشحال؟ 3800 درهم، راه ما غالطش في الثمن، ثمن ناضي وثمن حصري. كي بغيتي 14 Plus هي عندنا بثمن ناضي 4300 درهم. المهم بياسات حصريين. هذه 16 Pro Max بالكارطونه ديالها كتبقى ب 9700 درهم، فيها garantie حتى شي شهر 5 في 2026. المهم بياسات ناضيه 100%، خدامه شي حاجة شوية. 13 Pro Max راه بادي عندنا الثمن من 5000 درهم وانت طالع على حساب stockage وال batterie. المهم اثمنه حصرية. وكيكونوا عندنا بياسات بحال هادو، اللي بغى شحال ديما يتبع ستوريات. بحال دابا دي 12 Pro Max 256، هادي الظهر ديالها changé، المهم تهرس وتبدل، كنقولوا حنا اي حاجة كانت كنقول في الفيديو، كتبقى ب 3000 درهم 256 12 Pro Max حقيقية. المهم اثمنه حصرية. الاندرويد راه ديما عندنا، نديرو حصيله خفيفة في الاندرويد تذكيريه. احسن تليفون غتاخذو في Snapdragon génération 1 هو Xperia 5 Mark 4، تليفون تبارك الله ناضي، فيه deux cartes SIM، 5000 في ال batterie، كما قلنا Snapdragon 4 8 génération 1، 5000 في ال batterie، OLED، كاميرا 4K، تليفون تبارك الله ناضي 5G. بشحال كيبقى؟ ب 1900 درهم. بغيتي 10 Mark 4 حتى هي كتبقى ب 1200 درهم، 128 جيجا، 6 جيجا في la RAM، فيها Snapdragon 695 5G و 5000 في ال batterie. سوني تبارك الله الناس راه عليها اقبال كبير وعندنا حصريا في المغرب. S 20 حتى هي بثمن ناضي 1500 درهم. S22 غتاخد pièce بحال هادي حقيقيه، شو اللوان كاملين كاينين. بحال دابا S22 فمتكامله، فيها Snapdragon 8 génération 1، فيها 256، 8 جيجا في la RAM، 5G، باش ما جيتي طربك ناضيه، 2300 درهم. S23، المومو ديال السلعه، شوف تبارك الله، هذه خاصها la boîte حتى هما نقول عليها مستعمله. S23 فيها Snapdragon génération 2، كاميرا واعره، dynamique AMOLED، مهم واعرة ديال بصح، كاميرا فيها خيالية تبارك الله. انت شوف تبارك الله الكاميرا ديالها، 3200 درهم، والبياسات تبارك الله كركاعات. المهم اثمنه حصريه. الريدمي عندنا سلعه jamais activée بحال هذه، 1600 درهم، Note 13 5G، فيها Dimensity 60 80، 128 جيجا، AMOLED، المهم بياسات ناضيين. S21 Ultra، وحش الوحوش تبارك الله، كان عليه اقبال. شوف تبارك الله بياسات كي دايرين انت، المهم بياسات تبارك الله مجبودين من la boîte ديالهم، باقيين نقيين، 12 جيجا في la RAM، Snapdragon 888، المهم بياسات تبارك الله ناضيين officiel. شحال كتبقى S21 Ultra؟ 5000 في ال batterie، المهم التليفون باش ما جيتي طربك وناضي، 3100 درهم. ال S20 Plus، شوف تبارك الله كي داير، ها انت S20 Plus فيها dynamique AMOLED، 188، باقي نقيين، ها انت شوف تبارك الله الميكات ديالو. شحال هادي؟ 1800 درهم. بيكسل 7، تليفون تبارك الله داير عندنا غزاوه، جبنا منه كميه، الكمية اللي جبناها كتقادق، هاتف الاكثر طلبا وناضي. ها انت الناس اللي بغاو تصوروا كتبقى بثمن ناضي، 1800 درهم، بيكسل 7 5G، 188، وسلعه officielle. بعد درنا الفيديو ديال 54، تيستيناه في الماء، تليفون مقاوم للماء، 128، 6 جيجا في la RAM، كاميرا واعره، 5000 في ال batterie، واعرة ديال بصح. شوف تبارك الله السلعة اللي كندوي لك عليها officielle ناضيه، 54 5G، 128 جيجا، مجبوده من la boîte، حسبوها jamais activée، 1900 درهم. عروض حصريه، داكشي ديال بيكسل عندنا بثمن ناضي. S23 Ultra عندنا ب 4800، 256. Z Flip 5، 256، Snapdragon génération 2، ناضيه، خصها la boîte هذيك، 3200 درهم. وحش الوحوش، بياسه تبارك الله ناضيه، تليفون منافس 17 Pro Max اللي بغيتي عندنا نزل الايفون، جوجل، سامسونج، الريدمي، احسن العروض على ال page ديالنا، الحمد لله كنمتازوا بالسلعه المليحه. هذه جوجل بيكسل 10 Pro XL، هذه ال XL اللي كتكون كبيره، ال plafond، اخر ما انتجت جوجل، كتبقى ب 8900 درهم، 256، 16، cycle charge شي حاجة قليله، حسبوها جديده. المهم بيكسل بحال هذه 6، 1500 درهم، جديده، عندنا مشى من ناضي. بحال دابا 12 T 5G، 2700، boîte fermée مع chargeur 120 واط. الرينو 12000، 1900 درهم، 256، 8. هذه 23 FE كتبقى شي من ناضي، 3200. المهم جديد ندوزوه، جا عندنا المحل. هذه عندك 17 Pro Max، باش ما لقيتيها نقصوا لك، احسن ثمن في القارة السمراء كما كنقولوا ديما، وهادشي راه قولا وفعلا، الناس اللي خداوها راه كومونطيو. هذه 25 Ultra، boîte fermée، فيتنام، جديده، 9200، باقا فيها شي قطع. المهم جديد راه عندنا ثمن ناضي، 56 ثمن ناضي. هذه 3600 بال garantie، 56 5G، 256، 8. ريدمي 13 مثلا ها هي 1300 درهم، 256، 8. المهم احسن العروض، والناس اللي عندهم ميزانية قليله بحال دابا 22 غتاخذ فيها ال AMOLED، 64، 5000 في ال batterie، 600 درهم. 50 نتايا احسن تليفون تاخذوا فيه ال AMOLED، 128 جيجا، NFC، deux cartes SIM، وبياسات officielles حرين، بشحال؟ 900 درهم. المهم بياسات ناضين، نتمنى تقريبا نكونوا نسينا والو. هنايا النوادر راه كاينين، بحال دابا هذه Note 12 Pro، تليفون 5G، 128 جيجا، غتاخذوا ب 1200 درهم. هذه اوبو 79، 1400 درهم، 256، 8. Note 11 Pro، 128 جيجا، AMOLED، 1400 درهم. المهم كاين ميدار، الناس اللي باغي الايفون يستافدوا من العرض، ما يزقلوش هاد الفرصه. عندنا 15 Pro Max وال 14 Pro، كما قال لكم فيها l'affaire ديال بصح. المهم حصيله خفيفه، ان شاء الله تصبحوا على خير. بمناسبة المغرب، ان شاء الله راه ديما عندنا العروض على طول العام. بيسيات هما عندنا احسن ثمن، بغيتي بيسيات تدخل عندنا الواتساب ولا الميسنجر، قول لنا ال config اللي بغيتي نجاوبوك ان شاء الله. تصبحوا على خير ومسيه سعيده.